تقريبا شي 3 السيمانات بحال هكاك. الحالة المعيشية كيف ما كتشوف، عايش انا ديما هكا، الحمد لله، كنحمد الله ونشكره، فهمتيني؟ هادشي اللي عطا الله وكنتمنى فهمتيني، من المستقبل ندير انا السكنة ديالي ونترقى شوية ان شاء الله. نعاود نطرح عليك نفس السؤال، شحال وانت؟ ولكن باش هاد البيت هذا اللي بنيتو تقريبا شي 5 سنين ولا 4 سنين باش بنيتو. 5 سنين وانت عايش في هذا؟ هاد البلاصة هادي كانت حمام، فهمتيني، طواليط كانت. كان طواليط. كان طواليط هنا، قرقاره، هي كاينه قرقاره هنا، سديتها بال ciment وكذا صافي وبنيت هاد الحيط هذا. كان هذا مور هذا راه كاينه كوزينه، فهمتيني، فيها شي مترو حتى هي، على شي 2 مترو بحال هكا على 3 مترو. وزدت هاد السور هذا بنيتو، بنا لي الوالد. وهاد المسافة اللي كنشوفوا قاداك اي؟ جا قاد، المهم راه فهمتيني، ما شاء الله راه قاد، المهم راه دايز كيف ما كيقولوا. قاضي الغرض كيما. قاضي الغرض، الحمد لله، شي ربي هادشي اللي عطا، هذيك ما دير. فوق هاد الماكينة هادي حتى هي ما عندناش فين نحطوها اصلا، ضروري قلت للوالده طلع فوق الصابون الماء وكذا، عارف، لا ما تبقى هنايا. تبقى كتبقى. لا ولا كتبقى هنايا تصبن هنايا، بعض المرات كتكون خدامه حتى كنسالي، حتى كتسالي عاد كندخل نعس، جي في الصباح كذا، المهم. وكيفاش كدير في الصهد والبرد ايوا راك عارف، ماشي انا الاول ولا الاخر، راه الناس راه عايشه بحالي ولا حاجة. وفي الشتا كندير كنرجع الميكا وكنسد عليا. الشتا كتنقط شوية بعدا، ولكن كيطمع، فهمتيني، ما دوش لك الفلوكه مع واحد الدري صاحبي، نديروا لي licence ونديروا live نيت ما يتقطعش live، باش بنادم نحيدو داك الوسواس ديال الانسان يقول لك لا حكا راه طلع معاكم ووصلتوا شويه، فهمتيني. غنقطع ان شاء الله من الرباط حتى الكازينو ان شاء الله، غادي نقطعهم، انا غنضرب فيها شي ان شاء الله شي 4 السوايع ولا 3 السوايع. وهذه كنتسخن بها نيت كيف ما قلت لكم. وهذه عاوتاني هي هذه فيما كنكون معصب ولا شي حاجة ضروري خصني نطلع لهنايا كنفرغ فيها، ايه الملاكمة ونضرب هكا، فهمتيني، ضروري هادشي غير شويه، عطينا شويه. وهذه عاوتاني ها هما هاد الجوج هادو ضروري هادو فيهم تقريبا شي 12 كيلو، كل وحده فيها 12 كيلو، كتطلع بحال هكا، كتري بها، كتسخن بها، كتطلع هكا، تعطي فيها الفخاد، الصدر، فهمتيني.